الحمد لله، le plus important كاع كي لحقنا ندخلو l'hôtel ماشي كاين entraînement. بداية تربص. بداية تربص. هو يشوفوك راك calme شوية هنا، راك عيان شوية. خويا عيينا عيينا، انا في يومين نمشوا مازال ما دخلناش. ان شاء الله كما نقولوا كاع هذا التعب نسويه في 16 ان شاء الله نخدموا مليح au moins باش نبريباريو ال début تاع ال championnat. شكرا عليك. كيفاش كانت السفرية تاع؟ Bon bien sûr كان سفر متعب. انا ماشي ان شاء الله دروك نروحو récupérer ان شاء الله باش نكونوا واجدين l'entraînement ان شاء الله. نتمنى هاد stage يفوت bonne ambiance وكاين خدمة مليحة ان شاء الله باش نفوتو la saison bien comme il faut ان شاء الله. كاين شوية la fatigue mais الحمد لله حنا bien. ان شاء الله on va commencer le travail اللي وصلنا فينا pour le deuxième stage. وكاين des matchs amicaux ثاني كنلعبوهم ان شاء الله باش نشوفوا الخدمة تاعنا وين واصله. ان شاء الله on va donner le maximum في stage هذا باش يلقى في la saison الخدمة اللي خدمناها ان شاء الله. هذه السفرية نحو الشرق. السفرية كانت مليحة، عيينا شوية ça va الحمد لله، رانا قريب ان شاء الله نريحو نبدو نونطامو ال stage تاعنا ان شاء الله. شفت راك شوية صغير عم ديك مالك. اه ça va ستانلو. ها؟ كيفاش كان ال voyage؟ Meilleur voyage في العالم. اطول سفر في العالم. كيفاش هكا؟ اش قلنا شتري على الطرابوس هذاك؟ ما يقدر له غير ça va ستانلو هذا voyage. كومورا. باش تشوف الطرابوس هذاك؟ الطرابوس هذا كما يقول لك ساعدنا وساعد المدرب باش ت progresser l'équipe في الخدمة ديالها. On passe à la troisième étape كيما وساعد المدرب يزيد يشوف ثاني بالك يدير l'équipe تاعو pour entamer le championnat. واش باش entamer deuxième stage هذا؟ Voilà. تاع le staff technique. ان شاء الله on va terminer ال programme هذا باش ندخلوا en force ال championnat، نكملوا الخدمة هذه pour progresser ان شاء الله. وعلى parce que malgré c'est difficile، mais باش تلقى du travail تلقاه في كامل العام ان شاء الله. ان شاء الله on va. ايوا عربي، روح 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 عربي. هذا كلمة عربي، روح. خويا كما كنشوفوا رانا في la piscine، ان شاء الله رانا في stage، الحمد لله رانا نخدموا هذاك deuxième stage تاعنا في تونس. ان شاء الله يا ربي نخدموا باش نكونوا واجدين نهار ال championnat ان شاء الله، ربي يكون معنا ان شاء الله. ايه بالعوال، السلام عليكم. الحمد لله يا ربي، stage راه يدور في ظروف حسنه الحمد لله. c'est essentiel ما كاش ال blessures، كيما راكم تشوفوا رانا في la piscine. ان شاء الله نونطاميو la première match de la championnat bien، والحمد لله يا ربي. وهذه ان شاء الله نفرحوا ان شاء الله. ان شاء الله. كيفاش راه ماشي التربص؟ انا séance de relâchement la piscine انايا entraînement شوية dur. ان شاء الله كملوا لي la préparation في القمه ان شاء الله بمستوى ان شاء الله. ان شاء الله ربي ان شاء الله. كيفاش راه ماشي التربص مولاي؟ Bon رانا الحمد لله pour le moment رانا bien، رانا نخدمو مليح، متجاوبين مع ال programme تاع staff technique الحمد لله. نعم يا نعم. ظروف جيدة لأن كل ظروف يعني ربما يعني دخلوا يعني تمرينات يعني دخلوا كبير. الآن اليوم يعني استرخائية للاعبين مما يعني يعاودوا يجدوا القوة تاعهم للتحضير للغد ان شاء الله. رضوان كل وقت هذا الحياة خويا. يا تاع التربص هذا. ها؟ التربص كيفاش راه ماشي؟ خويا الخدمة والقدام في الطريق الصحيح ان شاء الله. نديرو واحد عناصر قديمة مع جديدة كيفاش راه هذا؟ خويا ما كاينش قديم ما كاينش جديد، كاينه équipe واحدة اسمها اتحاد العباس، كاع عندنا équipe اسمها اتحاد العباس. كل انصار خويا يكونوا على l'équipe تاعهم ان شاء الله ما خايبين. على حق. كيفاش راه الامور تاع التربص؟ كيفاش خويا؟ التربص كيفاش راه ماشي؟ التربص راهو يسير جيدة كيما راك تشوف، كاين ambiance كبيرة بين اللاعبين، هذيك هي الحاجة مليحة. الحاجة الاولى نكونوا groupe، والخدمة مع الشيخ شيخ يتم في ظروف رائعة، وان شاء الله نكملوا هكذا برك. هذا ما كان. نقدروا نقولوا الفريق راه واجد 50%. نقدر نقول الفريق واجد ان شاء الله واحد 60% هكذاك، باش نزيدوا نلعبوا هنا les matchs amicaux ان شاء الله، عندنا 3 ولا 4 وين باش نكونوا ان شاء الله كاع في جاهزية كبيرة ان شاء الله. صحيح. طوال مهبول. اكيد هذه التربص طوال. واش الله خلاص. ان شاء الله ان شاء الله كما يبدا كما يبقى ان شاء الله. كل واحد يدير اهداء. انا ندير اهداء الى جداتك هذه. هيا روح. انا ندير الوالدة تاعي وخوتي بزاف بزاف، وكما يقولوا لهم توحشكم بزاف. كما يقولوا.